السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معايا. كنتواجد في الارشاد الساكنيه معموره في درب الصبليون اللي غني على التعريف، حي الصبليون اللي فيه البياس وهذا معروف. بالنسبة للارشاد الساكنيه معموره فيها بقع فيهم 150 متر كيف ما كتلاحظوا معايا، وجوج واجهات. هذا الشارع هذا كيخرج l'autoroute، طريق مرجان l'autoroute، طريق الرباط. هذا الشارع هذا هو اللي كيفرق بين الارشاد التوسعي والارشاد الاول. هذيك كتجيب من l'autoroute وهذيك كدي، يعني كاين البلا. المهم هاد البقعة فيها شي 90 mètres carrés مسجله محفظه، الطلب ديالها 58 مليون. غنخلي لكم النمرة ديال التليفون في الصفحة الرئيسيه. وهذا حنا كنتواجدوا في الارشاد التوسعي، جا قدام شارع اخوتي كيف ما كتشوفوا معايا ديال 12 ديال 15، وهذا هو اللي كاين مسجله محفظة. ها الشارع ديالها، الطريق اللي كتجيب من مرجان بيننا وبين الارشاد التوسعي. ومرحبا بكم. هذا هو الحي كيف ما كتشوفوا معايا، لكم الطريق الرئيسية اللي كتجيب من مرجان، طريق l'autoroute. الشارع هذاك الشارع اللي دايز من تما هو اللي كيفرقنا بين الوفاء والارشاد التوسعي. هذا هو الشارع اللي كيفرق بين حي الوفاء والارشاد التوسعي. وشكرا لكم وبارطاجيو معنا هذا الفيديو. اللي عجباتو البقعة مرحبا به، النمرة راه غنخليها لكم.